Alors نبداو مع لا سيري نيميرو 6 نديرو ليكزارسيس نيميرو 1. Bon, عندنا soit une jauge de contrainte de 250 ohms attachée à une tige métallique ayant un module d'élasticité E est égal à 210 gigapascal, module de Young. La question je trouve, en supposant qu'une charge de 100 kg par centimètre carré est appliquée sur la tige, calculez la contrainte mécanique epsilon perçue par la jauge. Donc هنا واش عندنا؟ عندنا pont de Weston فيه 4 jauges de contrainte. On fait comme les jauges de contrainte, on fait des résistances. On fait des résistances اللي يلعبوا الدور تاع الكابتور دو فورس. معناتها كي تابليكي عليهم اون فورس ولا اون بريسيون تبدل لا ريزيستونس تاعهم. دونك إذا أضغطت عليهم معناتها تمدوا زاد الطول تاعهم التمدد لا ريزيستونس تنقص، وفي التقلص كي يتقلصوا معناتها تدخلهم لا ريزيستونس تاعهم تزيد. دونك هنايا قدام بون دويسون ادروات عندي ان شيما باش يبين لي عندي هنا ميغ مفيكسيا فيه لا تيج ميطاليك تاعي. دونك من الفوق عندي لي ار 0 1 بلس اكس ومن تحت لي جوج ار 0 موان اكس. دونك اسمح لي شيخ اونجيستري. enregistré. Donc, on applique une force. Qui applique une force F? On applique une force F à la tige métallique. Donc, les jauges, les jauges de contrainte, les il le même changement R0, 1 plus X. Par contre, les تحت راح يصير le même changement R0 moins X. دونك كي تخيلوا معايا لا تيج ميطاليك هذيك كيتعوج لتحت، تعوج مع لا فورس. لي ريزيستونس اللي من الفوق، لي جوج اللي من الفوق، واش يصرى لهم؟ وحده تنقص وحده تزيد. فوالا دونك ماهوش حيكونوا كيف هكذا. دونك كي تشوفوا اللي من الفوق راح يزيد نزاد الطول تاعهم، راح يتمدوا. باغ كونطخ اللي من تحت راح يتقلصوا. دونك اللي من الفوق راح يكونوا 1 بلس اكس واللي من تحت 1 موان اكس. دونك كي نرجعوا للبون دويستون تاعنا شوفوا عندنا زوج. دونك عندنا زوج من الفوق وزوج من تحت. بون السؤال قال لك كالكولي لا كونترانت ميكانيك ابسيلون بيرسو بار لا جوج. بون شنو هي لا كونترانت ميكانيك؟ دونك كي نابليكي اون فورس على لا جوج تاعي راح تزيد بطول معين، تزيد ب 1 ميكرومتر 2 ميكرومتر. دونك المقدار اللي تزيد به pour chaque 1 mètre ولا pour chaque unité de longueur اسموه لا كونترانت ميكانيك. باغ اكزومبل نقولوا لا جوج تاعي تزيد ولا عندها ولا مابليكي عليها كونترانت ميكانيك 2 ميكرومتر بار متر، معناتها pour chaque متر لا لونغور تاعها راح تزيد 2 ميكرومتر. بيان سور لا جوج تاعنا ما فيهاش متر، فيهاش متر. دونك وي اكسبريمي هكذا هكا. دونك لا كيسيون دوموندي لا كونترانت ميكانيك. نهبطوا لتحت عطيتكم واحد لا فورمول ونقراو قبل هنا لا نوت. Lorsque une force F est appliquée sur la tige, la résistance des deux jauges montées au-dessus de la jauge augmente par R0x, tandis que les deux autres diminuent par la même grandeur. Donc la même grandeur. Donc les formules à utiliser. Donc هذه دي formules جدد عليكم. Donc عندي epsilon هي la contrainte واش تساوي ستريس ميكانيك اللي هو لا بريسيون على الموديل ديلاستيسيتي اللي هو الموديل دو يونغ او. وشنو هو الموديل دو يونغ ولا الموديل ديلاستيسيتي؟ يا اسكو تلاقيتو بهذا البارامتر؟ لا جامي تلاقيتو به. هذا الموديل دو يونغ ولا الموديل ديلاستيسيتي يقول لي ولا يعبر لي على الصلابه تاع الجسم ديالي. معناتها كل ما الجسم تاعي يكون صلب وصعيب باش نعوجو كل ما هذا الموديل يكون عالي هكذا. بون هنا عندي كوبيت اون ديفينيسيون بلونكلي. نقول لك يونغز موديلس ولا يونغ موديلس is mechanical property
that measures the stiffness of solid material. Donc mesurer les صلابة تاع matériau solide. It defines the relationship, donc définit la relation ما بين stress اللي هو la pression de Pascal وما بين contrainte mécanique. donc كي نقسم لا بريسيون على الكونترانت ميكانيك نلقى هذا الموديل ديال لاستيسيتي. معناتها كي نعبروا عليه بليزونيتي سي باسكال ديفيزي بار ميكرومتر بار متر. معناتها بور شاك، معناتها نعاود تبعوا معايا مليح. دونك الماتيريو تاعي ولا الكور تاعي باش تصرالو اون كونترانت ميكانيك تاع 1 ميكرومتر بار متر، دونك كومبيان دو بريسيون لازم لي باش ندير هاد الديبلاسمون، باش ندير هاد الكونترانت. دونك سي بور سا عندي هاد لا فورمول E اللي هي لا بريسيون ستريس ديفيزي بار إبسيلون هي ستريس ديفيزي بار الموديل ديال لاستيسيتي، ولا ال E اللي هو الموديل ديال لاستيسيتي تيكال ستريس ديفيزي بار إبسيلون. دونك ندير ابليكاسيون نيميريك. دونك ستريس ميكانيك، بون هنا عندي معلومة، عندي 100 كيلوغرام بار سنتيمتر كاري هكذا، فنحتاج لا بريسيون. دونك عطيت لكم انايا اون شارج تاع 100 كيلوغرام بار سنتيمتر كاري، معناتها بور شاك سنتيمتر كاري لا تيجي هادي تحس اون ماس تاع 100 كيلوغرام. دونك هادي هي لا فورس اللي نابليكي فيها. بصح شنو علاش نحتاج لا بريسيون؟ معناتها لينيتي لازم تكون بالباسكال. واش ندير؟ بون ديجا الباسكال، تعرفوا الباسكال؟ دونك وشنو هو الباسكال؟ تاع لا فورس وشنو هو الباسكال؟ الميتي تاع لا بريسيون، الميتي تاع لا بريسيون. وي مي كيفاش تقدر تعبر عليه ثاني؟ افيك دوطخ دو زونيتي. فوليوم. لا المقصد تاعي معناتها ماشي اسكو هو متر بار سكوند، ما باليش انا فوليوم بار سكوند ماشي نيوتن فور لا سيرفاس فوا سير باسير سير. فوا لا لا دونك هو نيوتن بار متر كاري، هذا هو باسكال. معناتها وشنو هو القوة اللي نطبقها بور شاك 1 متر كاري، دونك هذه لا بريسيون. دونك كيما سي لا بريسيون بارابور لا فورس كيما لا فيتاس بارابور لا ديبلاسمون. دونك سي unité de force par mètre carré par unité de surface. صافي دوكا نحولوها برك هذه من سنتيمتر كاري لمتر كاري. فوالا بون هذه باينه. هنا عندي كيلوغرام ولازم لي نيوتن، عندي كيلوغرام بار سنتيمتر كاري، لازم نرجعها بنيوتن. غرافيتي ضربها في لا غرافيتي، دونك الكتله في الجاذبيه باش نلقى لا فورس. هذا مثلا ديفيزي على الموديل ديال لاستيسيتي اللي هو 210 جيجا باسكال. دونك نلقاو لا كونترانت ميكانيك اللي هي 46.71 ميكرومتر بار متر. دونك واش معناتها؟ معناتها هاد لا فورس اللي راني نابليكي فيها صح. الوغ نكملو. دونك نكسبليك لكم هاد لا فورمول. عندي هذا الموديل دو يونغ ولا الموديل ديلاستيسيتي، نكتبو على هاد الشكل. سيغما اللي هي هذه اللي هي لا بريسيون ديفيزي بار لا كونترانت هي إبسيلون. دونك قلنا سيغما هي لا بريسيون، دونك باسكال هكذا. دونك ديفيزي بار ميكرومتر بار متر. دونك من هاد كي تشوف لي زونيتي تفهم المعنى تاع الموديل ديال لاستيسيتي. معنى تاعو شنو هو؟ معناتها وشنو هي لا بريسيون اللي لازم لي نابليكيها باش تكون عندي اون كونترانت تاع 1 ميكرومتر بار متر. معناتها باش لا جوج تاعي تتغير لا تطوال ولا تنقص 1 ميكرومتر بور شاك متر، وشنو هي لا بريسيون اللازمه لهذا الشيء. دونك هذا الموديل ديال لاستيسيتي. قلت لكم بلي كل ما تزيد الصلابه تاع الجسم ديالي كل ما تزيد الاو هذه، كل ما يزيد الموديل دو يونغ. دونك بهاد لا فورمول حنا لا كيسيون دوموندات إبسيلون. دونك لا كونترانت ميكانيك عطاتني الاو، باسكو كي تدخلوا جوجل تكتبوا موديل دو يونغ تشوفوا الارتيكل تاع ويكيبيديا يعطيكم ان طابلو تاع ديفيرونت ماتيريو، كل واحد يعطيك الموديل دو يونغ تاعو. سي ان طابلو كبير، شوفوا كيفاش يتبدل.
دونك هنايا عطاني الموديل دو يونغ تاع لا تيج ميتاليك وعندي لا فورس اللي تابليكي هنايا دونك قال لك راني مابليكي اون شارج تاع 100 كيلوغرام بار سنتيمتر كاري دونك منهم نقدر نلقى لا كونترينت ميكانيك معناتها بهاد لي دو بارامتر كومبيان ولا كيفاش راهي تبدل لا لونغور تاع لا جوج تاعي دونك واش درت سيغما سور او ايبسيلون تيغال سيغما سور او سيغما اللي هي 100 كيلوغرام بار سنتيمتر كاري حولتها للكيلوغرام نحولو للنيوتن دونك ضربته في الجاذبيه الموديل دو يونغ عندي نلقى 46,71 ميكرومتر بار متر دونك هنا سيتادير لا تيج ميتاليك دونك باردون هنا بدل التعبير دونك بور شاك 1 متر دو لونغور تاع دو لا تيج bon, pardon, pour chaque 1 mètre de longueur, la tige métallique s'allonge par 46,71 micromètres. Donc, كي تعوج لا تيج كي تالونجا لا جوج تكون معاه تبعها. دونك نفس المقدار اللي تزيد به لا تيج تزيد به لا جوج تاعنا. هكذا. باش كامل لاصقين مع بعضهم. نعم. صح. دونك هنايا لا نوت 1 شاني قايل لكم لا شارج 100 kg par centimètre carré est multiplié par la gravité pour l'exprimer en unité de pression. معناتها كيلوغرام par centimètre carré fois mètre par seconde carré باش نحصل على نيوتن متر كاري اللي هي الباسكال. Note 2, la contrainte mécanique epsilon est une grandeur sans unité. Et ولا لا؟ parce que علاه متر par mètre. Donc ماشي ما عندهاش ماشي unité. Mais sinon, elle est souvent exprimée en mètres par mètre ou la micromètre par mètre pour la rendre plus significative. نعطوها معنى. كان نعطيها لكم avec sans unité ما يبانش المعنى تاعها. صح. قبل ما ندوز لا دوزيام كيستيون شكون اللي عنده سؤال أخير؟ Bon. صح. En question 2, si la jauge est caractérisée par un facteur de jauge, GF est égal 2, calculez x lié à la variation relative, delta R sur R0, pour une contrainte de 1 micromètre par mètre. Donc, on a la formule. Je mets un facteur de jauge. Facteur de jauge, je vois x sur epsilon. Donc, les facteurs de jauge, pardon, les jauges de contrainte, fabricant documentation technique de la jauge, il y a un paramètre, il y a le facteur de jauge, il y a un constant. Donc, chaque jauge de contrainte est caractérisé par son facteur de jauge. Donc, on a la formule où le GF, il y a le facteur de jauge, gauge factor, ou le X sur epsilon. Donc, delta R sur R0, divisé par epsilon. Donc, vous allez avoir un facteur de jauge. Donc, on a vu la constante. maintenant apparemment la relation ما بين delta R و epsilon واش معناتها كيفاش راهي؟ جاوبوني كيفاش راهي العلاقة بين delta R و epsilon؟ مادام لو رابور تاعهم راه كونستون. La relation linéaire. Donc, هنا x هي delta R sur R0 égale GF fois epsilon. ويساوي 2 fois 1 micromètre par mètre. Donc, كيفاش نلقى x اللي هي 2 micro-ohm par ohm. Donc, هذه x تاعي. معناتها pour chaque valeur ولا pour chaque 1 ohm تبدل لي لا ريزيستونس تاع لا جوج تاعي تبدل 2 ميكرومتر كي تكون مابليكي عليها اون كونترانت تاع 1 ميكرومتر بار متر. معناتها اذا كانت عندي اون ريزيستونس نومينال تاع 100 اوم شحال لا فارياسيون تاع اكس كيفاش تكون اكس ولا شحال لا فارياسيون دلتا ار 200. Donc هنايا lorsque la tige subit une contrainte mécanique de 1 micromètre par mètre, sa résistance varie avec 2 micromètres pour chaque unité de résistance. وهنا تكملة تاع السؤال. troisième question. Si trois autres jauges similaires, bon donc هنا مع الأول كاع question 1 ou 2 نحكي على لو كا تاع جوج وحدة دابا. donc un quart de pont. donc هنايا حيولي عندي un pont entier ou la full bridge. Si trois autres jauges similaires sont attachées
à la tige pour former avec la première jauge un pont entier, comme montré dans la figure 1, calculer la tension de sortie VR, sachant que VR est égal à 10 volts. Le pont entier شفناه في الكور. شفناه ولا لا؟ شنو تصنفينه؟ شفناه في الكور. Donc de la même façon qu'il m'a fait l'exercice à la série 5, les diviseurs de tension à la droite ou diviseurs à la gauche. Donc à la formule VA, donc tout simplement qui égale VR fois X. VR lié à la tension d'alimentation fois X اللي هو changement relatif à la résistance. Donc هذه la formule تاعي. Donc نحوس على VA. Donc X باش نعوضها هذا جي اف fois إبسيلون. جي اف fois إبسيلون. شي غابري من ديمونطري لقاوها في ار فوا اكس ولا وشنو؟ نعم. عاودي السؤال تاعك. قلت لك ابري من ديفلوبي الفي اوت ديمونطريناها قلت لنا في ار فوا اكس ابري من ديفلوبي تقدر تحطها ديراكتومون. باسكو درناها في الكور. دونك دو بريفيرونس شفع عليها. دونك عندي في ار فوا اكس، اكس نومبلاسيها فاكتور دو جوج فوا لا كونترانت، في ار تيغال جي اف والإبسيلون هي الكونترانت تيغال ستريس ميكانيك على الموديل دو يونغ. دونك كيما شفنا في لا بريمير كيستيون. دونك هنا نقدر نابليكي كلش، عندي في ار 10 فولت، جي اف ايغال 2، لا بريسيون لا ستريس هي لا شارج فوا لا غرافيتي على الموديل دو يونغ. ولا هادي بليتو لقيناها ستريس باردون لا كونترانت لقيناها سي 46.47 ميكرومتر بار. نلقى مع الاخر لا طونسيون تاع 934.29 ميكرو فولت. شيخ في زيرو تيجي راكا. وين هنايا؟ في البون اونتي. وي يكون عندك ان بون اونتي، يكون عندك ان بون اونتي بصح بشرط لازم كي يزيدوا هاد الزوج بلس اكس بلس اكس الاخرين ينقصوا موا اكس موا اكس، معناتها تكون عندك هاد لافورم هكذا. جا هذا هو لو بوت تاع البون اونتي، معناتها زوج عندهم فارياسيون بوزيتيف وزوج عندهم فارياسيون نيجاتيف. دونك هاد الشيما تما يقدروا يكونوا ماشي المام. اذا درت هكذا ممكن البون اونتي ما تولي عندها حتى فايده. معناتها اذا درت دوطا تيب دو كابتور ولا اكس هنايا توليك ايكغيك هنايا. وعلاش؟ باسكو لو كان ترجعوا الكور étudiنا البون ان كار دو بون، بعد étudiنا دومي بون، ومن بعد étudiنا البون اونتي لا الفول بريدج. واش كان يتبدل اشاك فوا يا مشى فيها الكور؟ فول بريدج كان تبدل لا سونسيبيليتي. دونك هنايا في ار فوا اكس في دومي بون كيفاش تلقاو هاد لا فورمول؟ تكون في ار فوا اكس سور 2. معناتها كل ما نزيد لي كابتور في البون تاعي ولا كل ما نعمر البون تاعي كل ما تزيد لا سونسيبيليتي ديالو. دونك عندي في ار فوا اكس، دونك كيما قلت لكم دومي بون عندي في ار سور 2 فوا اكس. دونك عاودوا نوليو الكور. دونك قلنا هذه بور اون شارج تاع 100 كيلوغرام بار سنتيمتر كاري تكون عندي اون طونسيون في لا سورتي تاع 934.29 ميكرو فولت. دونك ميم با ميلي فولت. نجو هنايا la dernière question تقول calculer l'erreur maximale en kilogrammes par centimètre carré si les jauges ont une tolérance de 0,3%. Donc هادو لي جوج كيما لي ريزيستانس، دونك عندهم اون توليرونس. دونك لا فالور كيعطيك اون فالور نومينال تاع 100 اوم تقدر تبدل، تقدر تكون 100.3 ولا 99.7. دونك في هذه الحالة وشنو هي ليرور ماكسيمال؟ شنو بلونيتي دو ميزور، معناتها كيلوغرام بار سنتيمتر كاري. وشنو هي هاد ليرور اللي تقابل 0,3%؟ ونعاود نولي لا بروميير فورمول. دونك سيغما égale à contrainte fois le module d'élasticité. Donc epsilon remplacé par x sur gf. Ou x هي شنو؟
هي دلتا ار سي ار 0. راكم معايا لحد الان؟ صح. دونك اكس هي دلتا ار سي ار 0. انا معك. صح. دونك دلتا ار سي ار 0 نقدر نعتبرها هي لا توليرونس تاعي. باش كان عطيتها لكم بالبورسونتاج. والله سيسيون تاعنا خلاص ما تعرفش نكملها. دونك دلتا ار سي ار 0 هنايا اوليو باش نعوضها بالشونجمون اللي يصرا بسبة لا شارج ميكانيك، هاد دلتا ار سي ار 0 نعوضها بليرور لا توليرونس تاع لا ريزيستونس 0.3%. دونك نجي هنايا دونك ليرور هنا ليرور بلا بريسيون ايكال 220. دونك غادي نرومبلاسي E 210 جيجا باسكال جي اف فاكتور 2 جوج 2 و دلتا ار سي ار 0 دونك 0.003. et voilà tolérance. في هذه الحالة نلقى اون ايرور تاع 315 ميجا باسكال. 315 ميجا باسكال. دونك نكونفيرتي هذه باسكال نرجعها بالكيلوغرام بار سنتيمتر كاري. دونك نديفيزيها على لا غرافيتي نلقى هاد ليرور 3211 kg par centimètre carré. Donc, pour une tolérance de 0,3%, les jauges تاوعي l'erreur maximale l'erreur تقدر تلحق حتى 3211 kg par centimètre carré. دونك واش رايكم في هاد l'erreur؟ كبير بزاف لا كبيرة بزاف. Donc, on a cette remarque. Pour éliminer cette erreur, il faut équilibrer le pont en état de repos. معناتها في l'état de repos كيما نابليكي حتى شارج كما نميزوري لا طونسيون. هذيك لا طونسيون اللي حنا نلقاها هي اللي تعبر على ليرور دو ميزور، ولا تعبر على ليرور دو على توليرونس دي ريزيستونس ولا دي جوج. باسكو علاش اذا كانوا لي جوج كاع ايديا بون ماشي ايديا نقولوا كاع كيف عندهم كاع لا ميم فالور هكذا، في هذه الحاله لا طونسيون شحال نلقاها في لاصوت شحال نلقاها في لاصوت في لو كا ديكيليبر في لا كونديسيون ديكيليبر زيرو لا نلقاها زيرو نورمالمون. وي نورمالمون زيرو. دونك يكونوا لي ريزيستونس تاوعي هادوما دونك يقولوا ماتشد دونك يكونوا كاع كيف ايدونتيك. دونك كيما نابليكي حتى فورس لا طونسيون نلقاها زيرو. دونك مادام كاينه اون ايرور ولا كاينه اون توليرونس كل ريزيستونس كيفاش تكون هاد لا توليرونس تاعها ماشي لا توليرونس لا ميم مي كل ريزيستونس كيفاش تكون فيها ليرور. دونك انا قد تكون ماكسيموم تكون 0.3% مي تقدر تكون 0.1 تقدر تكون هنا 0.2 هنا 0.15 0.25. دونك لي ريزيستونس ولا لي جوج تاعهم باش حيكونوا ايدونتيك. دونك على جال هاد لا ديفيرونس حتخرج لي طونسيون دونك هي اللي تثبتها ولا هي اللي يعتبرها ليرور دو ميزور. صح. دونك هنايا كيفاش نيليمينيو هاد ليرور؟ دونك هي كيكون عندي ان بون ان دومي بون ولا ان كار دو بون. دونك حيكونوا عندي لي كابتور تاوعي يكونوا ثاني عندي دي ريزيستونس نورمال هكذا. نفكركم دومي بون معناتها عندي دو كابتور و دو ريزيستونس نورمال هكذا. دونك لو كان جا عندي ان دومي بون باغ اكزومبل دونك نحكم بوحده من لي ريزيستونس نديرها بوتونسيومتر نريح نبدل نزيد ونقص حتى نريقلي لا طونسيون في اوت نريقليها في زيرو هكذا. دونك نريح نزيد ونقص حتى نطيحها في زيرو. مي هنا لا كيسيون بون هادي كيسيون اللي مانيش سير لا ريبونس تاعها دونك راني نسقسي فيكم. دونك كيفاش نديرو باش نيكيليبريو هنا في بالكم نتوما؟ تقدير ما عنديش اون ريزيستونس اللي نقدر نريقلها نقدر نديرها بوتونسيومتر وبها نريقل نيليميني ليرور. في لا طونسيون هذيك تاع كي تكون في ليطا دروبو هذيك لا طونسيون في اوت نديوها هي شغل الاوفسيت تاعنا. شحال ماذا بيا تبدا من الزيرو حتى يكون عندي فورمول سهله لينيير جوج على الزيرو. قال الماس زيرو معناتها طونسيون زيرو. واش رايكم؟
بونس شويه صعيب هاد لو كان هذا. دونك واش نحكم باغ اكزومبل لا تيج نعودها شويه. واش رايكم؟ صعيب تحكم فيها لا تيج باسكو لي سوليد ايطالي. صعيب تطيح تطلع وتهبط اسكو حتطيح في الزيرو تجيك صعيبه. وي دونك تابليكي وشنو اون بتيت فورس على وحده من لي جوج قد ضغط عليها اكثر من الاخرين. دونك هذا سؤال يبقى مطروح للبحث. دونك شكون عنده كاستيون على ليكزارسيس هذا؟ فهمتوه بيان؟ خلاص وي شويه. شويه ما فهمش يقول شنو الحاجه اللي ماشي كلار. دونك نحبس لونجسترمون تاع هاد ليكزارسيس. كنا لاسيريس نديرو دوكا لاسيريس نديرو البريمي اكزارسيس برك لي دو زوط نرجعو لهم على الاخر ان شاء الله.